اذا السلام عليكم تلاميذنا، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. راح نقدم دروس تعليمية في la chaîne YouTube Olivine.dz. اذا راح يستفيدوا منها بزاف تلاميذ سنة رابعه متوسط، راح نخدموا بها لل BEM. اذا نكونوا في الموعد. سلام.